وقد تقدمت في باب تسويق <applause> قوله قال علي هو ابن المدين فذاكرت ابا النعمان محمد بن الفضل فقال اتيت الصعق بن حزن في هذا الحديث فحدثنا عن الحسن وكان يدلس في الاسناد ولهذا استوثق منه الحاضرون قوله فقيل له عن الحسن اي بدون واسطه قال لا يونس ابن عبيد عن الحسن لم يكتف من سأله بذلك فأراد أن يستوثق منه أكثر ولذلك قيل له سمعته من يونس ليتثبت أنه سمعه من يونس مباشرة ولم يقع منه تدليس قال لا حدثني القاسم ابن مطيب عن يونس بن عبيد عن الحسن عن فأظهر هذا التمحيص ما دلسه في الإسناد ولعل سؤالا يتبادر الى بعد هذا التطواف مع هذه الوصيه عارفين. العظيمه النافعه الا وهو ما هذه القصه بباب هل يفعل الظاهر غيره؟ والظاهر انه ليس فيها شيء يتعلق بالترجمه لكنه خبر عظيم نافع مستثمر على <applause> <applause> <applause>

লাই থাকে গতিকে নহয়